يلي عم يدور على شقة طابو أخضر 2400 سهم في كفر بطنة بسعر مناسب وبمساحة حلوة وبموقع مميز، بقول لك انك وصلت. اعمل stop، اعمل stop يا غالي، تعال لعندي، اتفضل عندي لو سمحت، جايب لك شقة والله لا تعجبك. اليوم شقتها يا غالي في كفر بطنة، قريبة من المدارس، شارع المدارس عند الثانوية، شارع المدارس، حي الإرشادية. شقة طابو أخضر، غرفتين وصالون ومعهم بلكون، إكساء بالصفر، إكساء جديد. شو بدك أحسن من هيك؟ شو بدك أحلى من هيك؟ ما شاء الله، وكان بسم الله وما شاء الله، بسم الله وما شاء الله. يا أخي صلي على النبي، صلي على النبي وحميل حالك وتعال لعندي، حميل حالك وتعال عندي. أنسب من هيك كطابو أخضر ما عاد تلاقي. مساحة تقريبا 90 متر. لو حابب تعرف السعر وتفاصيل أكتر ابعت لي نقطة أو راسلني على الأرقام اللي على الشاشة. ولو أول مرة بتشوفني، أنا عز الدين، تابعني مشان يوصلك كل شي جديد. تحياتي للجميع.